انت تقول في تحدي. اقسم بالله لو يسويه ايه تحدثنا عن قرابة الددسن ذي. نعم. لابو مرداح. وش التحدي؟ ايه لا تشدها مره. لا التحدي ها يركب الصندوق. كيف؟ من هنا من هنا اصلا كيف؟ من هنا؟ نعم. تكفى يقول لك الددسن. هم من كلام. اسمع ترى الرجال شهود. محمد هاته والله العظيم ان يجي الرجال. تكفى يا ابو مرداح. من وين؟ كيف تبي كيف؟ الو تكفى يركب صندوق. تكفى يا عبود. ايوه تكفى يا عبود. تكفى يا عبود. عبود لا تستهبل لا. الو حاله ايوه تكفى يا عبود. تكفى ولك الو عبود. الو من هنا والله سهله. تقدر يا عبود والله تقدر. الكفارات تمسك فوق وذب عمرك ولك الو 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 عبود. تكفى كذا. ولك الو تكفى الو يجي ما بحل. والله ما ولك الو الو يموت ولك الو الو على ابونا الدش.